أرحب بكم مشاهدينا بوضوح. أناقش الخطاب الخارجي العراقي الغير متزن المتذبذب اللي يميل لأهواء وسياسات كل دولة يزورها مسؤولين الكرام. والنموذج على هذا خطاب الدكتور برهام صالح أو تصريحه البارحة بأنه أي عمل ضد القوات الأمريكية داخل العراق يعتبر ضد الحكومة العراقية. لكن للدكتور برهام صالح تصريحات مغايرة عن هذا، قد تكون منحازة جدا مثلا لما يسمى بمحور المقاومة. هنا ممتاز التصريح وبوقته، لكن هذا التذبذب عدم الاتزان، نروح لإيران ندافع عن إيران ونطلق تصريحات تكون مع إيران، نروح لأمريكا نطلق تصريحات مع أمريكا وتراعي مصالح أمريكا. العالم شلون راح تشوفنا؟ هذا الخطاب الخارجي من المسؤول عنه. محور المقاومة شلون راح يشوف هيجي تصريحات؟ والمقاومة حق مشروع بكل الدول. ايش راح نقول للمئات الالاف من العراقيين اللي مسجونين الان داخل السجون العراقيه واللي قاموا القوات الامريكيه واللي اعتبروها قوات محتله؟ ذولا شو نقول لهم؟ شو نقول لعوائلهم؟ نقول لهم والله الدكتور برهام صالح يرفض اي عمل ضد القوات الامريكيه، وهذا كله سببه عدم تصنيف القوات الامريكيه لليوم. صار 16 سنه. شنو القوات الامريكيه؟ محتله، صديقه، حليفه؟ ساستنا يفسروها حسب مزاجهم ومصالحهم أيضا. عموما أناقش هذا الموضوع مشاهدينا مع ضيوف الكرام، كل من الأستاذ جوزيف صلي والبرلمان السابق، والأستاذ حامد الجزائري نائب الأمين العام لسرايا الخراساني، والأستاذ جمعة العطواني الباحث بالشأن السياسي. أرحب بضيوف الكرام. أبدأ طبعا بسؤال موحد أستاذ جوزيف لكل ضيوف الكرام بتصنيف القوات الأمريكية أو الأمريكان بالعراق. واريد جواب مختصر بكلمة. شو تصنف لي أو شو تعتبر القوات الأمريكية بالعراق؟ حليفة أو محتلة؟ تحية طيبة. تحية لجنابك. ويسعد مساكم جميعا الضيوف وجنابك الكريم وجميع المشاهدين. مو أنا اللي أصنفها، لا أنت، أنا كشخص حتى يكون منطلق للشروع بحوار موضوعي عن الموضوع. لا، هي تعتبر صديقة. ممتاز. أروح للأستاذ حامد الجزائري. أستاذ حامد، أرحب بك مرة ثانية معنا برنامج بوضوح. أريد منك بس الجواب بكلمة وبعدها راجع لك. شو تصنف أو تعتبر القوات الأمريكية بالعراق؟ محتلة أو حليفة؟ أولا أحييكم وأحيي السادة المشاهدين الكرام وأحيي ضيوفكم الأعزاء. وبكلمة مختصرة أقول إن كانت حضور القوات الأمريكية بدعوة من الحكومة العراقية وبضرورة وجودها في المنطقة لغرض وغاية فهي صديقة، أما غير ذلك فهي ليست بصديقة. لا، أنا أريدك أنت كشخص شو تصنفها أستاذ حامد؟ سرايا الخراساني اللي أنتم جزء من محور المقاومة، شو تصنفون القوات الأمريكية بالعراق؟ حليفة لو محتلة؟ هيك أريد الجواب. كمقاومة اليوم ننظر والكل يعلم بأن الأمريكان عندما دخلوا العراق محتلون ولم يكونوا إذن محتلة ولم يكونوا لأجل الدفاع. إذن محتلة. خلينا نروح للأستاذ جمعة العطواني. أستاذ جمعة، أنت أرحب بك مرة ثانية معنا برنامج بوضوح. كلش تفهمني، سؤالي واضح، جاوبني وبعدها راجع لك. ايش تعتبر أو تصنف القوات الأمريكية بالعراق؟ حليفة أو محتلة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لك أستاذ محمد وضيفيك ومشاهدي قناة الزاقرة. تحية لجنابك. قناعاتي الشخصية أن أمريكا قواتها في العراق هي قوات ليست صديقة. يعني بين ممكن نقول محتلة. خليكم وياي. خليني أرجع للأستاذ جوزيف الصليوي. أستاذ جوزيف، إذا كان محق رئيس الجمهورية، فخامة رئيس الجمهورية، عندما يعتبر أي عمل ضد القوات الأمريكية بهيك توقيت
ممكن تشتعل به المنطقة بأي حرب، بأي ردة فعل. إذن رئيس الجمهورية محق بأنه أي عمل ضد القوات الأمريكية هو عمل ضد الحكومة العراقية بدون ادنى شك. بس استاذ محمد اسمح لي يعني فسحه معينه. لطفا انتم الاعلاميين دائما تحاولون ان تاخذون اللي ما يعجبكم. والسياسه حقيقه مو دائما هي في الخط الواضح، وانما لها ما يدور حولها. اليوم بعض الاخوه وبعض الساده الاكارم اليوم يسمون القوات الامريكيه بالقوات المحتله. محتلة. زين جيد اوكي. وعندما دخلوا القوات الامريكيه الى العراق اللي مقاومين اليوم يسمون نفسهم مقاومين. لا مو يسمون، عندنا العراق عندنا مقاومين، يلا عندنا قاوموا القوات الأمريكية، وعندنا إلى الآن العشرات من الآلاف من العراقيين بالسجون بتهمة مقاومة القوات الأمريكية. اوكي انا اتحدث عن حكومة اليوم، عن الأحزاب والفصائل العسكرية الموجودة على أرض الواقع اليوم. في الغد يعني في البارحة سموا القوات الأمريكية بالمحررة وطشوا عليهم الشوكليت وطشوا عليهم الورود. واليوم بذاك الوقت كانوا يعتبرون نفسهم معارضة، واليوم هم الحكومة. ده استغرب ليش هذا التذبذب في المواقف والتسميات. يا إما أنت من الأول تكون تعتبر هذه القوى معادية ومحتلة وإلى آخره، أو مو أنت وقت ما تكون مصلحتك معاهم تسميهم بالمحررين. واليوم لأنه اختلفوا مع من هم حلفائك الاستراتيجيين. هذا ما أعتقد صار منطق اللي تتفضل به، بس هذا ما أعتقد صار مع الفصائل الشيعية المسلحة قاطبة أبدا. سماحة السيد مقتدى الصدر، أنا مثل ما سمعت السيد حامد الجزائري، كل الفصائل الشيعية تعتبر القوات الأمريكية قوات محتلة. أغلبية الفصائل الشيعية في ذاك الوقت اعتبرتها صديقة ومحررة، من عدا جماعة السيد مقتدى الصدر في ذاك الوقت ولحد هذه اللحظة. أو بالأحرى وضعيتهم هسه شوية اختلفت. جماعة التيار الصدري في ذاك الوقت اللي كانوا يسمونه بالجيش المهدي، جيش المهدي بالضبط. ومعركة النجف، معركة النجف ذاك الوقت لربما اعتبروا الأمريكان محتلين وقاوموهم وسووا إلى آخره. واليوم مو كلش فاضحين بهذا الجانب، في حين الآخرين الأغلبية اللي اليوم يعتبرهم محتلين وذاك الوقت يعتبرهم أصدقاء. أكو تاريخ وأكو أرشيف فيديو طيب. وإلى آخره. أروح باللي تفضلت بيه سراي الخراساني للسيد حامد الجزائري. إذن سيد حامد باللي تفضل بيه سيد جوزيف صليوة، هذا التذبذب بالخطاب الخارجي هو نتيجة تذبذب تصنيف القوات الأمريكية سواء كان من الفصائل المسلحة الشيعية أو غيرها كمحتلة أو حليفة. فالتذبذب بالخطاب الخارجي الآن منطقي واقعي. طالع بالشاشة. أولا بالتأكيد أكو هناك قراءات كثيرة إلى هذه الصفحة الذي تكلم عنها ضيفكم الكريم، ويقول إنه في بداية الأمر كان له عنوان وبعد تغير العنوان إلى شكل آخر. هذا إن دل على شيء يعود إلى تغيير سياسة المحتل عندما دخل إلى العراق، عندما دخل ورفع راية التحرير وجاء ناصرا ومعينا إلى الشعب العراقي لأجل أن يخلصه من محنة قد مرت عليه يعني سنوات طوال، وجاء باسم المحرر. والمحرر ليس له الحق بأن يبقى في المكان الذي يحرره إلا بإذن الحكومة أو الشعب الذي جاء لأن يحرره. ولكن نراه بعد فترة قصيرة من ما أن استقر به الرحال واستقرت الأوضاع الأمنية، أعلن وبكل صراحة أنه ما جاء إلا محتلا، وبهذا العنوان جاء محتلا. لهذا السبب تغيرت النظرة وتغيرت السياسة والتعامل
من قبل الأحزاب والخط المقاوم. لا حتى انتم سيد حامد المحتل سيد حامد بالقوة. سيد حامد السيد جوزيف كان واضح. التذبذب مو بس سياسي، التذبذب مو بس سياسي، لا ديني عقائدي. يعني الموضوع اصبح وكأنه مصالح. تقربنا ما عندنا مشكلة مع الامريكان، عندنا مصالح معهم، دولة حلفاء. اختلفنا معهم، دولة محتلين. أردت أن أجيب ضيفك الكريم في بداية الأمر. أردت الإجابة لأنه ينظر إلى القضية موضوع سياسي فقط. هذا من جانب السياسي. أما من الجانب العقائدي ومن الجانب يعني العملي، نرى أنه من حق كل شعب أن يختار مصيره، وهو الذي يبني نفسه وهو الذي يقود نفسه، ولا يحتاج له أن يأتي له قيادة من الخارج أجنبية تقرر مصير الشعب الذي يسكن هذه الأرض وهذا البلد. ليس من حق أحد أن يفرض نفسه على الآخرين بالقوة. إذا كان التعامل بهذه الطريقة فمن حق كل إنسان، وليس فقط كشعب، من كل فرد من أفراد المجتمع أن يرفض التعامل بالقوة، ولا نسمح لأحد أن يفرض علينا عنوانه واسمه ويقود مجتمع وشعب بهذا العدد الكبير بهذه الطريقة. لهذا عندما أعلنا مقاومة هذا المحتل وأجبرناه على الخروج في سنة 2011، هذا دليل على أن الشعب العراقي كان من البداية هو قادر على أن يحرر نفسه من صدام حسين وحزبه الحاكم آنذاك، ولكن ما بقي صدام إلا بإرادة وإشارة الأمريكان آنذاك، والدليل على ذلك الانتفاضة الشعبانية. لا السيد حامد، انتصاره وإسقاط الحكومة سيد حامد إذا سمحت لي آنذاك سيد حامد، كان بإرادة عراقية سيد مستقلة. حامد، التذبذب حتى بجوابك ما قلت لي رأسا وكنت مقتنع أنه مثلا القوات الأمريكية قوات محتلة، قلت لو بعدين قلت لي محتلة. ليش هذا التذبذب بالخطاب؟ يعني نتيجته التناكف الأخير، الاحتكاك الأخير بين واشنطن وطهران وقلقكم من الاستهداف، لو شنو؟ لا يوجد هناك أي تذبذب بالكلام. نحن نصر على أن الأمريكان والقوات التحالف المتواجدة في المنطقة ما جاءت لأجل موضوع خدمة للمجتمع الموجود في هذه المنطقة، ولم تجي هذه القوات وهذه الدول المتحالفة في المنطقة لأغراض سياسية أو لأغراض تجارية، إنما جاءت للوصول إلى مخطط معروف ومعلوم عند الجميع، وهو إيجاد شرق أوسط جديد المقصود منه التقسيم المنطقة. خليك وياي سيد حامد، أروح بالنقطة اللي تفضلت بها جنابك، معذرة لمقاطعتك. النقطة اللي تفضلت بها عن المخططات الأمريكية والمشاريع، مشاريع التقسيم اللي جت بها واشنطن للشرق الأوسط، مو بس للعراق. أروح بها للأستاذ جمعة العطواني. أستاذ جمعة، على الرغم من المخططات والقلق المواطن العراقي مثلا من واشنطن وغيرها، نشوف اكو ساسة تدافع عن الامريكان، عن القوات الامريكيه، عن المصالح الامريكيه بالعراق. ونسمع مثلا من السيد برهم صالح انه اي استهداف للقوات الامريكيه بالعراق يعد استهداف للقوات الامريكيه، للقوات العراقيه. طيب هذا على اي اساس يعني؟ لا، أنا حقيقة ما سمعت أغلب كلام الأخوة المتحدثين، بس في الآن راح تسمع إن شاء الله. الأخ الأستاذ صليوة يبدو لديه خلط في المفاهيم. هذا الخلط في المفاهيم نابع من عدم الفرز ما بين الأحزاب السياسية التي شاركت في السلطة منذ بداية سقوط البعث المقبور، وما بين الفصائل المقاومة التي حملت سلاح المقاومة منذ أيضا بداية سقوط البعث المقبور. هنالك خلط يبدو في المفاهيم. نعم، هنالك أحزاب سياسية شاركت في العملية السياسية، وهي أيضا وضعت أمريكا ضمن لائحة الاحتلال. يعني هنا أمريكا عندما احتلت العراق، هذا التوصيف مو توصيف محلي أستاذ محمد، هذا توصيف دولي بالضبط. يعني الأمم المتحدة، مجلس
الأمن الدولي هو الذي وصف أمريكا بأنها دولة محتلة، لأنها احتلت العراق دون موافقة مجلس الأمن الدولي. ولهذا فرضت الأمم المتحدة على أمريكا أن يتم التعامل مع العراق على أنه دولة محتلة، وجاء حاكم عسكري ثم حاكم مدني. إذن في توصيف قانوني أستاذ صليوة أنه أمريكا دولة محتلة وقواتها قوات دولة محتلة، سواء في القوى السياسية أو لدى المجتمع الدولي أو لدى فصائل المقاومة. أما فصائل المقاومة هي نفس الفصائل التي قارتت الأمريكان واضطرتها للخروج في نهاية عام 2011، هي نفسها التي اليوم لديها مواقف سياسية أزاء الأمريكان. إذن ما في ازدواجية كما يتصور البعض. أما قولي لا استاذ جوزيف لو سمحت بس ذكرت اي تفضل استاذ جمعة حديثي انه امريكا تفضل. لما ذكرت لك استاذ محمد انه امريكا دولة غير صديقة لان لدينا معطيات، هذه المعطيات انت استاذ محمد وضيفك ماذا يسمون قوات امريكية في داخل العراق ياتي رئيسها دون أن يمر بالدولة الرسمية وينزل في قاعدتها في عين الأسد ويقول هذه القوات الأمريكية سوف تكون منطلق للاعتداء على إيران. أستاذ جمعة هل هذا كلام رئيس دولة صديقة؟ أوقف لي عند نقطة لو سمحت لي. ويقول ما هو الخلل هالقاعدة الاعتداء على إيران؟ تمام، الخلل سيد جمعة بساستنا يعني الآن بكل الملاحظات اللي تحدث بها سيد حامد سيد جوزيف نعم. جنابك على أداء القوات الأمريكية، على أداء الأمريكان بالعراق، لكن رئيس الجمهورية يقول لك لا تتقربوا لهم، ممنوع تتقربوا لهم. يعني أي عمل ضدهم يعتبر عمل ضد الحكومة العراقية. هو أولا كلكم متحالفين عليه، ما تنطيني مجال أستاذ محمد ليش؟ لا بس خليه يرد. لا يلا. والله احترم كلام فخامة رئيس الجمهورية احتراما كاملا، فيما لو يقول لي فخامة رئيس الجمهورية كم هو عديد القوات الأمريكية وكيفية دخولها وخروجها من العراق وما هي المهمات المناطة فيها، هل هي قوات استشارية؟ فإذا كانت قوات استشارية ومدربين ما هو وجودهم القانوني في كركوك وقاموا بالاعتداء على الشرطة وقتلوا الشرطة؟ ما هو وجودهم القانوني في معاركنا ضد الإرهاب عندما قاموا بإنزال معدات عسكرية على الجماعات الإرهابية وقاموا بضرب قواتنا الحشد الشعبي تحديدا أكثر من فصيل؟ أنا أتفق معك، المشكلة فينا، لا يوجد لدينا موقف واحد عراقي يحدد التوصيف القانوني والرسمي. هذا الآن فخامة رئيس الجمهورية تفضلت حضرتك في بداية البرنامج بكلام دقيق، عندما يذهب إلى أمريكا يقول شيء وعندما يذهب إلى الجمهورية الإسلامية يقول شيء. أنا كمراقب وكمتابع، إذن بما أن هنالك شيئان يقوله شخص واحد، هم مو شخصين، مو رأي لرئيس الجمهورية رأي لرئيس الوزراء ورأي لرئيس مجلس النواب، لا، رئيس الجمهورية بمفرده يقول أكثر من توصيف لهذه القوات. فأنا من حقي كمتابع أيضا أن أقول رأيي وأثبت قناعاتي دون أن يوجد حق لأي مسؤول في الدولة أن يقول لي أنت تخالف مثلا الدولة وفي مواقف رسمية، لأن المواقف الرسمية للدولة هي غير واضحة وغير ثابتة. بالضبط سيد جمعة، على معنى واحد لك لجنابك مطلق الحرية بالتعبير. خلينا نرجع للأستاذ جوزيف حتى لك حق الرد وأنقل لك اللي قال لك أنت عندك خلط بالمفاهيم، ما قاعد تفرق بين الفصائل المقاومة والكتل السياسية أو الخطاب السياسي. وأنا ذكرت لك فصائل المقاومة الشيعية ما يوم قالت على القوات الأمريكية قوات صديقة، وأنا أتحداك طلع لي تصريح واحد أو موقف واحد من هالفصائل تصف بها القوات الأمريكية بالصديقة. جيد. شوف أستاذ محمد والسادة الضيوف الأكارم، أستاذ حامد الجزائري والسيد جمعة العطواني، أنا ما خالط بالمفاهيم، ربما الخلط بالمفاهيم عند جنابك الكريم أستاذ جمعة، لأنه أنا مفهومي للدولة هو ليس شخصي، وأنا ردد أن أجاوب جنابك مفهوم الدولة المدنية. لا اسمح لي خلي أكمل. أنا ردد أجاوبك، أقول لك أنا مو رأيي اللي يفترض أن يكون سائد، بس أنت ردد رأي مختصر مفيد. إيه؟
اوكي. اني فهمي للدوله ان احنا عندنا مؤسسات الدوله، عندنا قائد العام للقوات المسلحه ورئيس الجمهوريه ورئاسه البرلمان. كل هذه الرئاسات لا تعتبر القوات الامريكيه على الاراضي العراقيه هي قوات احتلال. وعمقك وعقيدتك وتاريخك شلون؟ لا هسه تنسالي ثورة لا. العشرين، أعوف ثورة العشرين. لا. والله لأن الأستاذ جوزيف صلوة مدني وما يعتبر وما يهتم بالفصائل المسلحة. لا مو أنا مميز. أنسى كل تاريخي المقاوم أستاذ جوزيف. أستاذ محمد مميز. إذا كنا نتحدث عن هذا الموضوع، ترى دخول الأمريكان ما حد تضرر من دخول الأمريكان العراق مثل المسيحيين العراق. ها لا ما دحكي عن المسيحيين، ما دحكي عن المكون، احكي عليك كشخص. جيد. على المدنيين، على المدنيين. المسيحيين كلياتهم مدنيين. لا المدنيين لا المسيحيين كلياتهم مدنيين. لا قاطبة. لا مو كل المسيحيين. لا شنو هم؟ طائفيين؟ لا. جاوبني على سؤال. لا ابدا، جاوبني على سؤالي. راجع لك سؤالي هو انتم المدنيين والله ليش ما طلعتوا وصرتوا مقاومه ضد داعش، ضد القوات الامريكيه؟ ضد وين؟ انطيني مدني واحد ابنه استشهد بمعركه. انطيك مدني؟ هذا روح للقوش، شوف. مدنيين بالقوش؟ طبعا مدنيين بالقوش. طب جوزيف من وصلت القوات داعش من وصل سهل نينوى، من اللي بقى بالقوش غير الشيوعيين العراقيين اللي هناك؟ وين؟ انتم ما متابعين. احنا المشكله ترى وين؟ استاذ محمد محمد استاذ جوزيف ماكو. لا خليني اكمل لك لطفا. المشكله تعرف وينها؟ الفرق بيننا احنا المدنيين والاخرين. المدنيين يعتبرون الدفاع عن الوطن هو عقيده وثوابت وواجب لا يتاجر به. اوكي. والاخرين والبعض من الاخرين على يكون تعميم، البعض من الاخرين يستخدمون هذا الدفاع وهذه التضحيات متاجره من اجل الحصول على المغانم والمصالح والمكاسب. فهذا موضوع مهم جدا، نقطه مهم جدا لازم واحد احنا ننتبه له. خلينا نرجع لصلب الموضوع نحن على ما نلظى علينا. زين. بالتالي مو كل واحد من مكانه يقوم ويصير لسان حال دولة. الدولة هو ما يتحدث لك باسم الدولة، قال لك رأيي. جمعة العطواني قال لك رأيي الشخص، قال لك رأيي مثل ما برهم صالح عنده 50 رأي. كل دولة يروح لها يصرح حسب مزاجه. إذا هو عنده مزاجيات هذا بحث آخر، محسوب عليكم. هذا موضوع آخر محسوب عليكم، على المدنيين، على التيار المدني. والله صليوة ما جاوب على أصل الإشكال. سيد برهم صالح محسوب علينا. محسوب عليكم والله. لا محسوب علينا ولا لا والله محسوب عليكم. الرجال محسوب على المكون الكردي. أكثر ناس داعمين أنتم يا أخي، داعمين في بعض المسائل، في بعض المواقف، لأنه عنده عقلية الدولة. وعقلية الدولة تتطلب التناقض. لأي دولة أني أروح أزورها، أروح لإيران هنا لازم أصرح مع إيران، أروح الأمريكا أصرح مع أمريكا. أستاذ جوزيف، سيد رئيس جمهورية الموقار هو رفض أن تكون الأراضي العراقية لشن الهجوم على أي دولة مجاورة. كلنا احنا هيك نريد العراقيين. جيد جدا، خوش. وفي نفس الوقت من حقه أن يقول في هذه الظروف الحساسة يجب أن لا تتعرض القوات الأمريكية وسفارات الدول الغربية المتواجدة هناك لعمليات عسكرية، لأنه هذا تصريح موفق جدا أنا أعتقده، عقلاني جدا، لأنه ومحور المقاومة اللي أنت ما تقدر تنأبي نفسك عنه. تقدر تقول الآن العراق مو بمحور المقاومة؟ لا مو هسه. احنا أولا لازم نتمنى، ولو ربما هي مو بتمنياتنا، نتمنى أن لا تنشب حرب، لا بردا وسلاما زين على جميع شعوب المنطقة، ومن ضمنهم في مقدمتهم الشعوب الإيرانية. ونتمنى أن لا تكون هنالك حرب، ولكن هذا الأمر مو بتمنياتنا. ولكن في نفس الوقت اللي يعتبر نفسه مقاوم وعنده ولاء لأي دولة أخرى غير العراق. لا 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 لا. المقاوم يعني معقولة أستاذ جوزيف؟ لا مو المقاوم. ليش نستخف فيهم؟ والله ليش نستخف فيهم؟
ليش نستخف من المستخفين؟ بالمقاومة؟ عندنا عشرات من الآلاف الآن المستخفين؟ موجودين بالسجون العراقية نعم. بتهمة مقاومة القوات ما يحق لأي الأمريكية. إنسان ما يحق لأي إنسان أن يستخف بإنسان، هذا من حيث المبدأ. ومن ثم احنا العراقيين اللي يستخف بطرف الآخر من العراقي هذا يعني أعتذر عن هذه الكلمة، يعني هو غير حكيم. لا يعني غير الآن حكيم. الآن اللي يريد يشيل سلاح ويقول لك أنا مقاوم والمقاومة مشروعة ما دوليا. يحق له. ها؟ اي طبعا. تعرف ليش؟ ليش لأنه حاليا في ظروف، أنا أقصد أن نكون واضحين ودقيقين، في الظروف الآنية عندنا حكومة وعندنا رئاسة الوزراء اللي هو رئيس الوزراء وقائد العام للقوات المسلحة. يعني هنا منا جوزيف صليوي يقوم يعتبر نفسه مقاوم، ومنا أستاذ محمد يعتبر نفسه مقاوم، منك واحد يقول شنو هاي، وبالتالي تصير حرب داخلية فيما بيناتنا. إلى أين نحن ذاهبون؟ لازم إذا عندنا دولة لازم إذا عندنا دولة فعليه لازم قائد القوات العامة هو اللي يقرر. ليش ما جاوبت على سؤال الأستاذ جمعة؟ والأستاذ جمعة قال لك منطقي على عيني وعلى راسي تصريح رئيس الجمهورية، بس خلي فخامة رئيس الجمهورية يجاوب على عدد القوات الأمريكية الموجودة بالعراق، على عدد القواعد الأمريكية الموجودة بالعراق. سيد الرئيس الجمهوري يعني هو يوجه إلى سؤال هو المعني بالإجابة عليه، مو جوزيف صليوي. أنا شو علي؟ طيب خلينا نروح للأستاذ حامد الجزائري. أستاذ حامد، على ما يبدو أنه هذه التصريحات تصريحات الأخرى حتى على إشكالي ما جاوب أستاذ محمد، حتى على إشكالي أي أستاذ صليوي، حتى على اشكالي عفوا استاذ محمد، استاذ صليوي تهرب من الجواب على سؤالي، وهو عدم الفرز ما بين القوى السياسيه وما بين فصائل المقاومه. تحدث عن مفهوم الدوله، انت في البدايه لم تتحدث عن مفهوم الدوله، قلت هنالك ازدواجيه، عندما جاءت قوات الاحتلال استقبلتها ما يسمى بفصائل المقاومه ورحبت بها ووضعت الورود. قلت المعارضه، واليوم تدعي انها مقاومه. المعارضه البارحه بحكومه اليوم. اما ان نتحدث عن مفهوم الدوله، اكو فرق. المعارضه لا طبقه سياسيه، ما له علاقه، ما تحكي عن طبقه سياسيه، لا تحكي عن فصائل المقاومه، المقاومه مشروعه. لم تكن معارضه خارج العراق، الان نتحدث عن فصائل المقاومه، فصائل المقاومه كتائب حزب الله، عصائب اهل الحق، وحتى جيش الامام المهدي وبقيه الفصائل. ما هم كلهم مشاركين بالحكومه وعندهم اعضاء برلمان في البرلمان يا استاذ. هذه فصائل المقاومه. الأصابع الحق عندهم 15 عضو برلمان في أنت تحدثت عن قضية أنهم كانوا يضعون الورود. لا أستاذ صليوي أرجوك أكو فصل بين المفهومين. أنت قلت وضعوا الورود، استقبلوا الأمريكان في الورود. اعطني متى استقبلت العصائب وإلا الكتائب وإلا التيار الصدري استقبلوا الأمريكان في الورود حتى تقول الآن تغيرت. اثنيا، عندما تتحدث كمدني تتحدث عن مفهوم المواطنة، لا بأس، أتفق أنا وإياك، لكن اللي يدعو إلى دولة المواطنة يفترض ما ينظر الهويات الثانوية، بمعنى المسيحي يفترض لا يطالب بكوتا للمسيحيين، والذي يدعو إلى المواطنة هذا موضوع آخر، هذا موضوع آخر. سيد جمعة، لا ما تجاوبه، لا خلونا نروح للسيد حامد لو سمحت لي. الكردي يفترض أبعد ما يكون عن المحاصصة هو أصحاب التيار المدني. طيب خليكم يا سيد جمعة، خلينا نروح المحور المقاومة. سرايا الخراساني يخوفون حتى المدنيين خلينا نروح حقائقاتهم المكوناتية. اي استاذ جمعة، خلينا نروح سرايا الخراساني. استاذ حامد، على ما يبدو ان المقاومة، مفهوم المقاومة الان بالعراق غير مشروع حسب استاذ جوزيف وحسب تصريح في ظروف الآن. ايه الان انا اقول الان حسب تصريح فخامة رئيس الجمهورية. استاذ جوزيف إن كان اليوم يعين المقاومة مشروعة أو غير مشروعة، أنا أسأل الأستاذ جوزيف في حين عندما كانوا يقاومون صدام والبعث في فترات قبل السقوط، وكيف كانوا للأخوة الكرد مواجهتهم ومواقفهم مع الحكومة السابقة، وكيف كانوا يدافعون عن مبادئهم وعن أفكارهم ونظرياتهم وأعطوا الدماء والشهداء لهذه القضية. كيف كانت هناك مشروعية لذلك، ومع أنه كان صدام هو ابن العراق وليس أجنبيا وليس محتلا. سيد حامد الجزائري، مبدأ المقاومة. سيد حامد بعد إذنك كانت مقاومة مشروعة ونحن كنا نشارك. خلينا نجاوبك سيد حامد. متفقون معهم في ضد النظام البائد آنذاك. سيد حامد اسمح لي أجاوبك على هذا السؤال المهم. الآن عندما جاءت أننا نقاوم
محتل سيد حامد أجنبي دخل إلى ما يقبل أستاذ جوزيف ممنوع المقاومة بمفهومه ومفهوم فخامة رئيس الجمهورية. المقاومة غير مشروعة. أنا خليني أجاوبك. تقول المقاومة غير مشروعة، كيف تعطي لنفسك الحق بأن تكون مقاومتك مشروعة ومقاومتنا أنا غير قبل كنت رجل دين. هذه المناقضات وهذه هي الطرق التي أنتم عنده خلفية دينية، خلفية دينية عنده. اليوم تنظرون إلى مصالحكم أين تكون. سيد حامد خليني أجاوبك. مصلحة العراق وحقوق العراقيين. خليني أجاوبك يا رجل. الشديد تنظرون بأن المحتل هو صديق لأنه لا يضر بمصالحكم اليوم، وهذه قضية نظرية خاطئة، ويجب علينا أن ننظر للعراق بما هو عراق، وننظر للعراقي بما هو عراقي. شاركناكم في مقاومتكم ضد النظام البائد. أين موقفكم اليوم من هذا المحتل الذي دخل واجتاح العراق لأجل أن يسلب خيرات وثروات العراق وأن يمحي شيء اسمه العراق وجاء لتقسيم العراق؟ أستاذ سيد حامد أولا موضوع عندما كنا نقاوم النظام السابق ومشروعيته. ما يقول دكتاتور. منو أني؟ ايه النظام السابق. يعني هسه ايش راح يفيد؟ اقول دكتاتور، اقول مقبور، اقول ما النظام السابق. اي نظام السابق صار نظام السابق. داري وقتك. يعني هاي المفردات ايش راح تفيد وايش راح تزيد وايش راح تنقص؟ داري وقتك. لا شو داري وقتك؟ على شنو داري وقتك؟ استاذ حامد اولا المقاومه كنا نقاوم النظام السابق، كلياتنا نقاوم النظام السابق، كنا متفقين على موضوع. واليوم انا اقول لك ايضا احنا متفقين على مقاومه المحتل، هذه متفقين عليها، ولكن احنا مو نقول لطفا خلي دا اوصل الفكره. لطفا القوات الامريكيه ودول التحالف بقوات صديقه، كيف تقاوم الصديق؟ انا راح اقول لك، انا راح اجاوبك صديقه سيد حامد هذه نظريات غير منطقيه. اين العقل؟ بلسان حال طيب سيد حامد خليه يجاوب لو سمحت. خليه يجاوب سيد حامد ما اعرف من اين تاتون سيد حامد خليه يجاوب بلسان حال القائد العام للقوات المسلحه يقول لك لولا غطاء الجوي التحالف الدولي لما كنا استطعنا الخلاص من داعش. هذا واحد. اثنين، احنا ليش قاتلين نفسنا على القوات المحتله بهذا الظرف، بهذا الوقت تحديدا على اخراج القوات الامريكيه من العراق الجوي لدول التحالف؟ هذا واحد. او باللحظه هذا اثنين. ثلاثه. لا سيد حامد خليه يجاوب اذا سمحت. بس يجاوب خليه يجاوب. قطعاتنا اذا سمحت. اي بالضبط بس خليك وياه يا سيد حامد. كان يضرب كل قواتنا. خليه يجاوب. ثالثا الجوي للدول التحالف. خليه يجاوب سيد حامد اذا سمحت لي. الله يخليك. تطول المعركه اكثر من سنتين، ولكن كان داعما وساندا لقوات داعش، وهذه القضية واضحة للجميع. وهناك هسه تقولوها. طيب هاي هسه تقولوها. سابقا من كان يقول قائد طيب لا سيد حامد اذا سمحت لي خليه يجاوب. عذرا لجنابك ارجو ان تلتزم بالتوقيتات وتوقيتات توزيع الوقت. ما عندي حتى اقدر اوزع الوقت واكون عادل بيناتكم. تفضل سيد حامد. اراكم على العين والراس، ولكن عندما كان قائد القوات العامة القوات المسلحة يقول أنه لولا القوات التحالف ما كنتوا تقولون احنا هو ضربنا وهو سوانا، كلكم كنتوا ساكتين. ليش؟ هذا واحد. اثنين، أنا دا أقول لك ما يحق لنا كل واحد من مكانه يصير لسان حال دولة. احنا يا إما احنا أمام خيار واحد لا ثانيهما، يا إما عندنا دولة وقادة الدولة ومؤسسات الدولة ورئاسات الدولة هم اللي يقررون احنا شو نسوي وش ما نسوي، او تصير فوضى. بالتالي انتم فصائل المقاومه عندكم راي بتقولون احنا لازم نطرد امريكا، واكو جهات اخرى تقول احنا محتاجين امريكا، والطرف الثالث يقول احنا بين. بهذه الحاله احنا ذاهبون الى حرب داخليه. سيد حامد احنا لازم ننظر شوي لبعيد. حالما القائد العام للقوات المسلحه قال
خلي العراقيين يشيلوا السلاح. لو ايه هذا السؤال انا اطرحه عليك، هذا السؤال انا اطرحه عليك. لو دعاك القائد العام للقوات كدولة ليه طرد المحتل واعتبر القوات الامريكيه محتله، تشيل سلاح؟ لا والله. انت تجاوب عني ليش؟ ما تشيل، مو انا اعرفك. والله ما تشيل سلاح والله. ايه ممكن ربما اذا انت ما تقبل اشيل سلاح عليك اول واحد. علي انا محتل. اذا ما تقبل انت اشيل سلاح عني، اشيل عليك سلاح. انا اوجه سؤال للاخ راح تشيل سلاح وتقاتل الامريكان؟ محمد طيب لا استاذ، لا انا انتمائي للعراق، انا انتمائي لارض الرافدين. ما قاتلت بحرب داعش. خليني اروح للاستاذ جمعه العطواني. استاذ محمد شغلك انتهى. انا شغل قاتلت والله، بس قاتلت بالاعلام. والله قاتلت بس بالاعلام. قاتلت وكان عندك اول صوت دخل للموصل صوتي. خليني اروح للاستاذ جمعه العطواني. استاذ جمعه، حق استاذ جوزيف وحق رئيس الجمهوريه القائد العام للقوات المسلحه يصفهم بقوات التحالف الدولي، على اساس اني اصير ضدهم مقاومه مثلا. نتمنى أن يكون هذا الموقف عندما يزور فخامة رئيس الجمهورية الإسلامية في إيران، حتى نقول لديه موقف واحد. هذا أولا. اثنين، عندما نتحدث عن مؤسسات الدولة، نعم أنا وحضرتك وأستاذ الصليوة وسماحة السيد وجميع العراقيين فضلا عن الكبار المسؤولين بأنهم يقولون لابد أن نركن إلى مؤسسات الدولة، وبالتالي الآن لدينا في مؤسسات الدولة في البرلمان مشروع قانون يلزم رئيس الجمهورية بإخراج القوات الأمريكية من العراق. فعلى الجميع أيضا أن لا يتحدث ويعبر عن نفسه بالنيابة عن الدولة. هذا أولا. اثنين، لما نتحدث عن الدولة وسيادة الدولة يجب أن نقف بالضد من كل دولة تريد أن تنتهك سيادة الدولة العراقية. على سبيل المثال اليوم السيد عادل عبد المهدي وفخامة رئيس الجمهورية ورئيس البرلمان وكل القوى السياسية تقول نحن نريد للعراق أن يكون على الحياد، تربطنا علاقات طيبة مع الجمهورية الإسلامية كما تربطنا علاقات طيبة مع أمريكا. لكن ماذا يقول الأمريكان؟ يقول الأمريكان إما أن تنخرطوا معنا في مشروعنا، وإما أن تقطعوا علاقاتكم التجارية والاقتصادية مع الجمهورية الإسلامية، وإلا سوف نضعكم ضمن لائحة الحصار. فأي سيادة نتحدث عنها؟ يفترض بالسيد الصليوة أن من هذا الموقف الأمريكي ويقول أمريكا تريد أن نكون دولة تابعة لها. لماذا؟ إما أن نقطع علاقاتنا مع دول الجوار أو مع الجمهورية الإسلامية، وإلا فإننا سوف نواجه النار سوف تشتعل علينا من قبل الولايات المتحدة الأمريكية. أمريكا تلوح بين يوم وآخر بأنها سوف تعيد الإرهاب إلى الداخل العراقي. أنا أذكر أستاذ صليوة من الذي ساهم مثلا حتى قبل سقوط نظام البعث؟ المقبور المجرم، أقولها بصراحة، هاي المقبور بالنيابه عني والمجرم بالنيابه عن الاستاذ صليوة، لان ما قدر يقولها عن نظام البعث. اقول من الذي ما قدرت تقولها الانتفاضه الشعبانيه في 91؟ اليس دعم القوات الامريكيه لنظام البعث الصدامي؟ من الذي قتل 300,000 مجاهد عراقي في الوسط والجنوب؟ اليس دعم القوات الامريكيه؟ هذا اولا. النقطه الثانيه، الان عندما نتحدث عن دوله ومفهوم دوله ويجب ان لا يخرج احد عن مفهوم الدوله، أتمنى على الأخ صليوة أيضا أن يحترض على السيد مسعود برزاني عندما أرسل قوات بيشمركة للدفاع عن قوات قسد والكرد في سوريا. أليس هذا خرق لمفهوم الدولة؟ لماذا عندما يذهب المقاتلون المجاهدون العراقيون من الوسط والجنوب إلى سوريا خرقنا السيادة وانتهكنا القانون الدولي، وعندما يذهب البيشمركة للدفاع عن إخوانهم في سوريا حتى ضد النظام السوري؟ تعرفوا خلاف وين؟ فإذا يجب أن يكون داخل العراق ضابطة واحدة. لا داخل العراق. سيد جمعة لا ما نحكي عن المقاتلين العراقيين اللي راح قاتلوا خارج العراق، لا داخل العراق المقاومة ممنوعة. لا أي استهداف. لا يجب أن لا تجزئ مفهوم الدولة. أي استهداف للقوات العراقية. أي استهداف للقوات العراقية. مفهوم الدولة والسيادة مفهوم واحد لا يقبل التجزئة. لا أستاذ محمد أرجوك،
استاذ محمد لا ارجوك، احنا نتحدث عن مفهوم واضح عن مفهوم الدوله، منطقي. ونتحدث عن سياده. العراق يقول لا نتدخل في شؤون دول الجوار، اليس كذلك؟ اذا ذهاب البيشمركه الى دول الجوار والى سوريا هذا خرق للسياده لو ما خرق للسياده، ليش انت تقزمني فقط في الداخل؟ مفهوم الدوله اوسع من الداخل، فاما نتحدث عن مفهوم الدوله بمعناه الاشمل، بمعنى اقف ضد امريكا ضد اي ضغوطات سياسيه واقتصاديه على العراق. سمعتني فد يوم نعم. أنا أشد على أيادي سيد مسعود بارزاني. لا مو بهاي النقطة، لا تشلبني بهاي النقطة، لا مو هاي النقطة، لا مو هاي النقطة، لا تحول للموضوع. موضوعي تصريح رئيس الجمهورية اللي أنت دافعت عنه واللي أنت ما تريد مقاومة بالبلد، لا تفر الموضوع. أنا ما أريد المقاومة في البلد. ليش؟ لحين ما يقرر القائد العام للقوات المسلحة الموقف الرسمي. استاذ جوزيف ماكو موقف رسمي، اكو تناقض، اكو تناقض بالخطاب. يعني مثلا شكو احنا حامي حمامنا اكو حرب بين ايران وبين امريكا، احنا شلنا علاقه؟ شكو حامي حمامنا احنا على هذا محور المقاومه اللي انت جزء منه. لا اني يهمني بلدي، انت مالك علاقه. امريكا تريد تكون لك علاقه. انت استاذ محمد، استاذ محمد، استاذ صلاوي، امريكا تريد تكون لك علاقه. امريكا تقول لك اما ان تاتي معي والا افرض عليك حصار، اما ان تقطع علاقاتك مع ايران او افرض عليك حصار. هذه تصريحات الامريكان. الان يعطونك 3 اشهر، بعد 3 اشهر، بعد 3 اشهر، بعد 3 اشهر. سيد جمعه اكو سوء فهم بالموضوع. يا سادتي الكرام، أنا واضح وصريح، أنا لا أنحاز إلى أي رأي خارج الرأي الذي يمثل الرأي الرسمي للدولة العراقية وقائد العام للقوات شلون المسلحة. إذا الرأي الحكومي متناقض؟ قال لك الأستاذ جمعة يروح برهم لإيران يحكي شيء، يروح الامريكي يحكي شيء ثاني، وهذا الحال ينطبق على محمد الحلبوسي وعلى عادل عبد المهدي. انا اسمحوا لي انا اقول انا افهم السياسه مثل ما هو فاهمها سياسه سيد برهم صالح رئيس الجمهوريه الموقر. ليش؟ لانه انا ما سمعت من عنده في ايران من راح لإيران يقول بأنه إحنا راح نكون ضد الدولة الأمريكية والقوات الأمريكية الموجودة. كانت تصريحات منحازة كانت تصريحات واضحة وقال إحنا ضد أن تكون الأراضي العراقية من منطلق للشن الهجومات على أي دولة جارة. يعني تنكر أكو تذبذب بالخطاب الخارجي العراقي. مستعد أجيب لك لا هسه أنا ما أنكر هذا الموضوع. إحنا يعني الموضوع واضح. برنامج يعني اسم الحلقة برهم يرهم لو ما يرهم. بالضبط. هذا الخصوص. أنا أقول لك بهذا الموضوع يرهم ونص. بهذا الموضوع. شلون؟ يعني انطيني خطاب عراقي خارجي موحد، ما لي علاقة لا بإيران ولا لي علاقة بأمريكا. احنا لازم نتفاهم فيما بيناتنا. هل هو الحلقة والنقاش على الخطاب الخارجي العراقي ككل؟ لا ككل متذبذب. اما اذا كنا نتحدث عن موضوع مو هي هاي من ضمن الكوارث استاذ جوزيف. متذبذب ونص. هاي ضمن الكوارث اللي اني متذبذب ونص، اللي انا افقد قيمتي بيها كعراقي. مو بس متذبذب في الخارج. المواقف الداخليه هي الاخرى الازدواجيه اللي تكتنفها. طيب. المواقف الداخليه اللي هي متذبذبه بين حين والاخر. خليني اروح للاستاذ حامد الجزائري بذات الجزئيه. استاذ حامد، ايش قد الخطاب الخارجي المتذبذب العراقي ياثر عليكم انتم كفصائل مقاومه ويخليكم معول نار؟ ممكن انه يستخدموه مره ايش وقت ما يريدون وممكن لا. طبعا بالتأكيد أنه التغيير بمسير وسياسة الدولة والسياسة الخارجية بالنسبة للدولة ونظرتها إلى الدول التي تتعامل وتتعاون مع العراق يحتاج إلى وحدة فكر وإلى وحدة كلمة، وأن يكون الخطاب موحدا من جميع القوى الموجودة التي تتعامل مع الدول الأخرى والدول الخارجية. هذا شيء مهم لأجل أن يكون المسير واضح والعمل يكون واضح للجميع. ولكن لو نرى أنه ليس فقط هناك تذبذب في السياسة الخارجية والتعامل الخارجي، بل أنه حتى في التعامل الداخلي. ونرى قبل فترة لم تكن ببعيدة الأخوة الكرد كانوا يسمون
القوات الحشد والقوات الأمنية المتواجدة في كركوك بأنها قوات محتلة. والأخ بالتحديد الأخ كوسرت كان يتكلم بكل جرأة وعلى الإعلام ويقول بأن القوات الجيش ومكافحة الإرهاب والحج الشعبي المحتل والقوات الأمريكية الصديقة، وكان يتعامل بهذه الطريقة وكأنما نحن في دولة أخرى وهم في دولة ثانية، ويتعامل معنا بأننا محتلون. استاذ حامد، خليني اختم وياك واختم ويا الاستاذ جمعة العطواني بجزئية استاذ حامد. الخارجية بهذه الطريقة. طيب استاذ حامد، انا بدي احكي عن خطاب حكومي، كسرة رسول شنو دخله ب الرئاسات الثلاث ببغداد، حتى لا يكون عندك خلط استاذ حامد، شنو دخل الاستاذ كوسرة رسول مثلا؟ انا واضح، ما اريد ادافع عنه انا، بس اعطيك مثال، انا اريد اعطيك مثال. لا انا بدي احكي عن خطاب حكومي، هناك خلط بدي احكي عن خطاب حكومي، التعاون، لا بدي احكي عن خطاب حكومي، وحدة الخطاب في سياستنا. ولهذا السبب نرى خليني بس اختم وياك بجزئية من النص، بجزئية يخرجون من الخط الخطابي الخارجي. استاذ حامد، منو اللي يصنف لي؟ من التعاون وقت ما عندي لازم اختم ولازم انتقل بعد ورق للاستاذ جمعة العطواني. يوقعنا بان نفقد كثير من اصدقائنا بسبب هذه التصرفات. طيب لا خليني اختم ويا الاستاذ جمعة العطواني بسؤال موضوع. استاذ جمعة، حتى المقاومة الان من يبيح للمقاومة او من يصنف لنا القوات الامريكية هي حليفة سؤال مهم او هي محتلة؟ سؤال مهم. لا شوف، اولا فصائل المقاومه لا تتحدث عن هذا المفهوم، هل هي محتله او هي صديقه، تتحدث عن مفهوم الاعتداء، بمعنى امريكا لو تحترم الدوله العراقيه وسياده الدوله العراقيه وخصوصيه مؤسسات الدوله العراقيه لما وضعت فصائل المقاومه بعضها ضمن لائحه الارهاب. اليس هذا تدخل في الشأن العراقي الداخلي؟ هذا اولا. ففصائل المقاومه من حيث المبدا هي تدافع عن نفسها ازاء الوصف الذي وضعته فيه امريكا. فاذا كانت امريكا وضعت فصائل المقاومه ضمن لائحه الارهاب وتتابع هذه الفصائل من خلال بعض مرتزقتها في الداخل لاغتيال بعض قياداتها ولتصفيه حساباتها مع بعض الفصائل، هذا من حق الفصائل ان تدافع عن نفسها. اما ان تكون لدينا دوله مؤسسات تفرض على امريكا ان لا تاتي لتصفي حساباتها مع الفصائل، يجب على امريكا ان تتحدث مع نظيرتها العراقيه، خارجيه مع خارجيه، رئاسه وزراء مع رئيس اداره امريكيه. اما ان تستهتر امريكا بكل مؤسسات الدوله وتضع الفصائل ضمن لائحه الارهاب وتريد ان تصفي بعض الشخصيات والقيادات فيها وتخترق منظومتها وحاسباتها، وبعد ذلك تطالب انت كعراقي من قوات المقاومه فصائل المقاومه ان لا تواجه الاحتلال او القوات الامريكيه لانها قوات صديقه، اي منطق هذا؟ اما انا جزء من دوله وانت تدافع عني، وانت ذا كنت ضعيف لا تستطيع ان تدافع عني، فدعني انا ادافع عن نفسي امام القوات الامريكيه. فامريكا لا نوصفها بانها قوات محتله وغير محتله، وانما نوصفها بانها قوات عدو. هذا المعنى الحقيقي، لانها تستهدف فصائلهم، تستهدف أنا أشكرك سيد جمعة العطواني في جبهات القتال، شكرا لجنابك. الارض والارض كذلك بدمائهم. شكرا. لازم اختم. انا اشكرك الاستاذ جمعة العطواني الباحث بالشأن السياسي. شكرا استاذ جمعة. واشكر الاستاذ حامد الجزائري نائب الامين العام لسرايا الخراساني. شكرا استاذ حامد. واشكر الاستاذ جوزيف صليوه البرلمان السابق. شكرا استاذ جوزيف. الأخوة الأعزاء بمحور المقاومة، فدوى عمركم عفوا النفط والشركات النفطية وأي شيء له علاقة بهن، لأن ما عندنا غيرهن، ستروا علينا وعلى رواتبنا، ولا كل شوية قصفي لكم شركة أو موقع نفطي، خلين الشركات الأجنبية تطفر وتوقف شغلها وتوقف الإنتاج وتديحون الوادم. صار لكم 16 سنة بيدكم السلطة، لا قدرتوا تعتمدون على نفسكم ولا حافظتوا على الخبرات العراقية اللي ممكن أن تطور إنتاج النفط، ولا لقيتوا بدائل النفط مثل ما سوت كل الدول المنتجة، ولا طورتوا السياحة الدينية، ولا شغلتوا المصانع النايمة، وحتى حنطاتنا ما سلمنا عليهن. نوب لاحقينا على ذن النفطات نتفهم وضعكم والضغوط القوية اللي عليكم من خطوطكم الحمراء وتوج روسكم.
كل شيء تصرفوا به وبينوا من خلاله ولائكم ودعمكم إلا النفط. النفط مصدر دخلنا الوحيد، منا رواتبنا ومنا نبني ونتعلم ومنا نقدر نقول للعالم ترى بعدنا عايشين. فكروا زين وحسبوها صح، نص العراقيين عندهم رواتب ومع ذلك ما راضين عليكم، يحجون يتذمرون يسبون ويطلعون مظاهرات على شغلكم التعبان وسوء أدائكم وإدارتكم للبلد. فشلون إذا تلاعبتوا برواتبهم وخبزتهم؟ هاي حربكم مو حربنا. قواعد أمريكا وسفاراتها وقنصلياتها ومصالحها موجودة وكلكم تندلون وتقدرون تنفذون عليهم الخطوط المرسومة لكم انتو ياهم، عسى ما ناركم تاكل حطبكم. شكرا لكم مشاهدينا، أشوفكم الأحد إن شاء الله. هذا البرنامج برعاية دارين جروب.